يا جماعة اليوم بدي اسوي لكم منسف فواكه ما صار مثله بكل سوريا. لك يا خيو، شيء شيء. اترك لي الفواكه، الله يستر عليك، اترك لي الفواكه. ليش؟ يا سلام يا سلام، هاي الفواكه، هاي بالله فواكه عليكم. الدجاج. هذا فواكه وهي فواكه. لا لا خي، ما عاد بدي هي، ما عاد تزبط معي. لا لا تتفرج، شو هاد شو هاد شو هاد؟ قرب قرب كاميرا عندي، قرب قرب. ابو محمود بدك تشرح لنا، بدك تشرح لنا، ما في مجال. شو اشرح لك؟ ايه هذا طبعا منسف متحرك، تفتله هيك على كيفك كيف ما بدك. منسف. اصناف موجودة، صنف 2 الأصناف 3 الغربية. 4 5 6 اصناف موجودة. نعم. عندنا هون هذا chicken، هاي البرتقان. chicken tender، chicken برتقان. زين. chicken موز، chicken موز هاي. هذا crispy، crispy موز هاي. موز. هذا عرموط، سمعانين بالعرموط؟ يا سلام يا سلام يا سلام. عندنا هون قرب قرب الكاميرا لعند هون هيك على المشاوي، تفرج. وهنا هذا الافوكادو. هذا مو ذاك الخيار، ما هلا هذا سمعت قال هيك بتعمل هيك، قرب قرب الكاميرا، قرب لهون لهون هيك هيك هيك، قال تعمل هيك، تفرج. هيك بتشرشر هيك. ايش تسوي لها؟ يا سلام يا سلام يا سلام. يا جماعة هذا منسف الفواكه شغل مطعم ليالي بغداد. هذا المنسف يا جماعة ما في منه بسوريا كلياتها، فيه 6 7 أصناف، شيء من اللي بيحبوا قلبكم تنبسطوا فيه، شيء تدعوا له فيه لأبو محمود. يعني غيرت نظرتك على الفواكه. إيه لا لا هذاك ما بيزبط معنا ابدا، خلص هذا منسف الفواكه اللي لازم نعتمده. بروتين، هذا بروتين يا حجي، بروتين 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 عالي. إيه شيء بدغدغ دغدغه. وميت اهلا وسهلا فيكم وحياكم الله. وشو شرفتونا، شو شرفتونا غاتي، شرفتونا غاتي. السلام عليكم.